عليكم المشاهدين، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كي دايرين مع الصحه؟ كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير. مرحبا بكم نهار جديد، الفيديو جديد. جيتكم في هذا الفيديو نشارك معكم الحوت ديالنا اللي هو الشر. اخوتي نطيبو في الفران، ما نقلي ما والو، كيجي زوين. المهم انتم معنا ان شاء الله، او ان شاء الله تتشوفوا التحضيرات كلهم. غادي نقية. هذا عندنا الشر طري تبارك الله وزوين، ها هو الدم ديالو. ما غاديش نقليه، ماشي صحي. غنحيد ليه الجلدة ديالو وندير ليه التشرموله ونديرو ندخلو الفران نطيبها بالمهل، كيجي فنو. نحاول نحيدو له المقص. باقي الجلدة والدم ديالو. نوجد ليه التشرموله ديالو، غادي نقي بعدا ونحيد ليه الجلدة عاد باش نحط التشرموله ديالو اللي غنديرو ليه. كيبغي الكمون، كيبغي القزبور مدقوق، زبور لابس ولا مدقوق. ديالو كلشي ديالو مصارم، زعما كنقول مصارم. غنبقى معاه ان شاء الله تنقي كامل. الماء غسلته ونقيته مزيان، سقطته شي شوية، غنخلي دابا في العطريه ديالو. غادي الثوم الربيع هنايا، درت الثوم الربيع مبردين. ديري شوية الحامض، عندنا هنا البزار وشكنجبر، التحميره، الكمون، خرقوم، قزبور مدقوق، شوية الملح. شوية الزيت زيتون حيت غنديرو في الفران. شوية الماء، باش ندوب هاد الملح ونخلط هاد التوابل. واحد الشرموله، يا سلام. الموس. ما درت ليه العطريه كاملة، نخليه واحد ساعة ونص حتى يشرب العطريه ديالو. دابا نخليه واحد ساعة ونص، نرجعو نديرو البلاطه ديالنا. البلاطه دهنتها شوية الزيت ونديرو شوية الطحين باش كيبان ماشي ما كيبانش. كنشارك معكم اخوتي داكشي اللي كنديرو، كنتمنى تقبلوا علينا. هذا شابلح هذا موجود عندي، ديال شابلح. كيجي قطع بحال الزبدة، كتجي مفرز بين اللحم والشوك ديالو، كيجي ساهل في التنقية، ما يبغى تاكل ماشي شي صعوبة، كيجي زوين. كنجربو ماشي مرة ماشي جوج، كيعجبو الوليدات. بس الوقت ما طيبش في الزيت، صحي. هاد الوقت الحاصل كيبان شي حاجة زوينة، شي حوت، شي شلاضه، شي تشموله. درنا الفران ديالها على 180 درجه، نديرها في الفران. نسير طيب درنا في الفران. معكم شلاضه ديالنا، غندخلو الحوت، الخيار، ما تشحين ديال الزريعه، كناخذ بصله، فلفل شوية، مطيشه. الشلاضه ديالنا ندير شوية زيت الزيتون. ندير شوية الابزار. ما نحركهمش، خليهم تا نبغيوهم، خليهم في الثلاجة تيبردوا لينا شوية. شوية الملح صافي، نغطيها في السلطة نخليها تبرد لينا شوية، عاد نخلطو ديك الساعة. خليها كنبغيوها ان شاء الله، نخليوها تبرد لينا. نزبطها في الفريك، نديرها في الفران. درنا البطاطا ديالنا ونديرها شوية الزيت البلدية ونديرها في الفران ديالنا طاب سخون الفلفليه شوية يبردوا ليا عاد نجي نديرهم في التفصيل. ها خوتي طاب في الفران كيجي زوين. التجربة اللي كنشاركها معكم كيجي زوين ولذيذ نفس الوقت وصحي ديال هاد الصيف هذا. شي غدا خفيفة هكا، شليطه ديالها الحوت ومرافقة بالشليطه ديالو وشوية الفريت ديال الفران. شكون اللي ما كيبغيش الفريت؟ كلشي يبغي الفريت، ولكن كتجي في الفران زوينة ولا لذيذة بزاف. وانتم اللي يدخل عندي يخلي لي j'aime ديالو. شكرا لكم على التعليق ديالكم زوينة، وبسلامه عليكم.